السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. صباحكم مبروك، مرحبا بكم في فيديو جديد و عطر جديد. هذا العطر هذا دخل البارح للمحل، رحبوا به شركة لطافة كما العادة. شيخ الشيوخ Suprême او شيخ الشيوخ الزرقاء جديدة. انتم كما كتشوفوا ها l'emballage ديالها، الكرتونه، ها ال code-barres. الحمد لله راه كلشي اصلي. الناس اللي كيتقداو من عندي راه عارفين شنو علاش كندوي. هادي كتجي بحال الغلاف، كتدخل هنايا في هاد الكرتونه. المهم هذه الاخوان بالنسبة للناس اللي شافوا الفيديو في يوتيوب البارح راه شافوا بانها كتشبه ال Scandal Absolu مذهبه. شيخ الشيوخ Suprême الا ما قلناش واحد 95% ديال التطابق راه ما يمكنش، راه تقنوها. راه نديرها في يدي دابا. الله زوينة، ريحه شتوية. بالنسبة للدراري اللي عز عليهم الروايح حلوين في الشتاء، كاين اللي ما كيبغيش يدير العود ولا شي حاجة اللي فيها الخشب، هادي ريحه حلوة وقاصحه في نفس الوقت. تقدروا تجربوها، واللي مجربها يرد عليا في commentaire. ريحه زعما صراحة زوينة، انا زعما عجبتني حيت درت الاصلية البارح في اليوتيوب كما قلت لكم، جبت الاصلية وجبت هذه، راه ما كاينش الفرق، كاين الفرق غير في الفواحن. الاخرى كتبقى خلاص كثر، لحقاش ما يمكنش نقارنوا Scandal مع شيخ الشيوخ، راه الثمن كيلعب دور وحتى ال qualité كتلعب دور، ولكن راه نفس الريحة. راه الا جا في الاول بنادم رشيتوها بجوج وشموها راه غيقول لك راه هي هي. المهم شيخ الشيوخ راه متوفرة في المحل الاخوان، اللي بغاها تواصل معايا، مرحبا.